السلام عليكم. Toujours réparation chaudière. هذه c'est chaudière، هذه réparation شوية spéciale. هذه في الليالي كما يقولوا، في الظلمه. هذه réparations اللي نخدموهم في الظلمة c'est généralement c'est spécifique، كما نقولوا حوايج vraiment vraiment spécifiques، c'est-à-dire c'est rarement انا وين نخدم في الظلمه، بصح كاين des cas وين لازم تخدم في الظلمه، لازم une urgence هكذايا. هذه ال problème تاعها c'est que la في A01، هذه le corps de chauffe راح لها، le corps chauffe تشقق، parce que اللي داروا l'installation دارها له كيما بدا نقول لكم كوارث. هاولك le corps de chauffe، شفتو راني بال lampe، ها متقوب من هنايا، كان يفيوتي وكان دير له une masse، حاب يقول كان تحبس له، والحمد لله خدمنا لها في الليل. والسلام عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله.